عمري وحيد. طيب ايه الجديد؟ بيجي الليل في ساعة الهدوء والدموع تنزل على البعيد اللي سابك وقت ما احتجته شاف له حد جديد. امسح دموعك خليك شديد، اللي باعوك مش عاوزينك ما يستهلوش اصلا تفكيرك. انساهم انساهم خلاص زي ما هم عايشين نسينا. هفضل لحد امتى مسافر محبوس جوه نفسي بعيد عن العالم بخاف من البشر ومن كل شيء ظالم؟ انا قررت ابعد عنهم. يمكن احس ان في حد يفتقدني، ما لقيتش غير كام واحد يتعدوا على الصوابع ومحدش متضايقين فاكرني. قضيت اسبوعين قلبوا عليا المواجع وطلع فعلا مفيش حد يعرفني. انا مش زعلان، يكفيني اشرب الشاي والقهوه في الفنجان وافضل حوالي يومين صاحي من غير ما انام واقطع فيديو شويه واربي لي حيوان او افتح صندوق الذكريات واشوف صورها وافتكر اجمل ايام، وانزل من البيت في عز المطر واروح لنفس المكان. النهارده بالذات وحشتيني بجد، مش قادر اقاوم قلبي المكسور واكذب زي ما بكذب على اي حد. زهقت من عزلتي وكرهي للنور. انا شفت النهارده 2 زيي وزيك ماشيين وشابكين ايديهم ببعض سرحانين في جنون عشقهم، وانا بصراحه شفتهم ضعف. خلوني احن للاغاني والسفر وحبي للشتا والمطر والليل والسهر ومطرب قبل ما يتشهر. هما ليه خلوني اصلا افتكر؟ انا لما صدقت فيه انا راجع تاني على البيت. انا اصلا بكره الزحمه وقلوب بلا رحمه والدوشه والسويت. انا فاهم كل حاجه بس اعمل نفسي عبيط. انا هرجع اكمل فنجاني وهفضل صاحي يومين وهضحك بس في قصايد تاني، وهنضم للمتفائلين وارجع اسمع اغاني للي مش مشهورين، واتفرج على اهلي في النهائي واعيش مع المبسوطين، وهكتم جوايا دموعي وهقفل على همومي وهغير حياتي تفاصيل يومي، وهكمل حياتي وانا فرحان ومبسوط وسعيد. بس الاول هو ده هعرف اعمله وانا وحيد؟